رمزي هل تعلم مشى لداري ديكو وعمل لهم برشا جو مفاجآت، نشوفوا مع بعضنا. عسلامة مرحبا بكم في هل تعلم. يقتحم اليوم باش نقتحموا ديكور داري ديكو، وثبت مع القناة وكا وبتبت وطلعت وين قاعدين نصوروا وين موجودة رانيا. اليوم باش نقلقها باش نهبلها في راسها، تبعوني. Alors بلال والله يعطيك الصحة، الدار تقتل معناها على الاخر تفتق، et surtout انك هكا خليت لها ال bleu وال blanc اللي انا نحبه. جاوب بابا رانيا داخل. اسمع انا بعثت الادارة باش نراقب العمل، فهمت؟ donc خلينا نشوف شوية من بعيد، فهمت؟ عايشوا صح. مريك شبيك رانيا؟ يا جيت باش نعاونكم. فدلك معايا معناها انت توا اللي عامل جو يا اخي، تستخيل روحك في بلاتو ولا شنو؟ والله يا رانيا هاي انا معناتها اذا ما تحبنيش نعاونك انا مش على روحي راه. معناها انت عندنا تسكير دار، عبيد ليه تستنى، مولات الدار ليه تستنى، sponsoris جايين، علاه هي تضيع الوقت؟ تو نروح، ما تحبش نعاونكم تو نروح. اذا تحب تعاوننا عاود كلمني نجي راه. باش نعاود نقلق رانيا مرة اخرى، هكا دخلت هي لعبت. صديق عودنا رجعنا رمزي. لا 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 باش نطلب منها السماح، برا عيط لي رانيا باش نطلب منها السماح. تطلب منها السماح؟ والله لا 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 برا خاطر اللي عملته ما يجيش. اخي بجد يحكي هذا؟ انت انا شو رمزي امان كلمتين والله العظيم قسما بالله تيحكي. مهبول مهبول. اي voilà هذايا بيت صبري، شكون اللي رقدوا؟ يا اخي ما نرقدوش ما نرقدوش تركب حسكم. يا اخي رمزي امان بجدك تحكي؟ لا خلينا نرتاح على روحي ساعة نوم ونمشي. Non c'est très joli vraiment، حلوة. والله ما حلاها. رمزي امان والله العظيم شو نقول لك انا؟ ما نعرفش ما نحبش نعيط على خاطر انا نضرب طول، تعرف معناها نضرب طول نبسطك.